السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير عليكم جميعا. طبعا عارفين ان قناتنا قناة متنوعة، والنهاردة ان شاء الله جايب لكم معلومة كويسة جدا. طبعا احنا بنجيب لكم معلومات من كل دول العالم. فالنهاردة جايبين معلومة عن دب الماء او بيسموه بطيء الخطو. وطبعا يعني الدب ده الماء ده لو قلنا لكم عليه هتستعجبوا ليه جدا. سبحان الله سبحان الخالق. هو بيصنفوه من ضمن الحيويات، وهو هذا الحيوان الغريب دوت اللي بيسموه بطيء الخطو او بطيء المشي، واسمه العلمي التردغرادة او دب الماء او خنزير الطحلب. واتوصف لأول مرة من قبل القس الألماني يوهان أغسطس إفرايم جوزيه سنة 1773. والحيوان ده بيتميز بأنه بطيء المشي وينتمي لرتبة الانسلاخيات، ودي مجموعة حيوانات أولوية الفم اللي هي البروتوستومية، ويعتبر أيضا أقوى وأغرب حيوان في العالم، وأول حيوان في العالم يستطيع العيش في الفضاء. ممكن يطلع يعني حتى لما جم تمروا الفضاء خدوه معاهم، حبوا يعملوا عليه شوية تجارب، وسبحان الله اللي هتسمعوه ده. وهو حيوان مجهري مزود بثمانية قوائم تنتهي كل منها بمخالب. طوله لا يتجاوز طول المليمتر، يعني طوله صغير جدا، ورغم ذلك أقوى حيوان في العالم. يعني برغم حتى طوله الصغير ده ووزنه الصغير، ولكنه أقوى حيوان في العالم. فهو حيوان لا فقاري، يعني ليس له عمود فقري. صغير مجهري، يعني ما بتقدرش تشوفه إلا تحت الميكروسكوب. يتراوح طوله زي ما قلنا ما بين نص إلى 1.5 ملي، يعني صغير جدا. ورغم ذلك رغم صغره ده إن هو أقوى حيوان في العالم، وبيعيش في الماء، ويوجد في جميع أنحاء العالم من القطب الشمالي لغاية القطب الجنوبي، ومن أعالي الجبال لغاية الصحراء. وبيعيش 10% منه في هذا القطب في المياه العذبة، وحوالي 10% منها تعيش في المياه المالحة، و90% في المياه العذبة. يعني 90% من هذا الدب الماء بيعيش في المياه العذبة، و10% في المياه المالحة. وايه مميزاته بقى؟ ان هو يقدر يعيش من غير ميه ولا هواء لمده 10 سنوات، والحيوان الوحيد اللي بيقدر يعيش في الفضاء. ففي سنه 2007 زي ما قلنا لكم ارسل في تجربه فضاء عالميه لمحطه فضاء دوليه على متن المركبه الروسيه الفضائيه فوتون ام 3، وبقى على قيد الحياه طول فتره التجربه اللي استغرقت 12 يوم. وبدأ يتحرك ووضع بيض، ففاز بنجاح بالرغم من الضغط المنخفض والإشعاع الشديد ودرجات الحرارة المنخفضة والرياح الشمسية التي لا تهدأ. وطبعا انتوا عارفين في الفضاء مفيش أكسجين، وبرضه في الفراغ الفضاء، وقدر يتحمل دوت، ويستطيع تحمل درجات الحرارة العالية اللي تصل إلى 370 درجة فahrenheit، ويستطيع تحمل برضه البرودة الشديدة اللي بتوصل ل 273 درجة تحت الصفر. وبرضه يستطيع يتحمل الضغط اللي بيزيد عن 6 أضعاف ضغط قاع المحيط. وبيستطيع تحمل إشعاعات غامة اللي هو الجاما يعني القاتلة، ويستطيع أن يعيش لمدة 200 سنة، يعني معمر جدا هذا الدب. وفي عندنا جوهان أغسطس أوفرايم جوزيه اللي قلنا لكم عليه. في الأصل قام، وهنقول لكم صورته وصورة الدب ده كل الصور ده هنزلها لكم. قام جوهان أغسطس أوفرايم جوزيه بتسمية بطيء المشي باللغة الألمانية اللي هو كلاينر فازربار، ولا تعني في الألمانية دب الماء الصغير. ثم بعد ذلك تم تسميته ببطيء المشي بواسطة لاتزرار سبالانسي في عام 1976. ويأتي اسم دببة الماء من طريقة مشيته. ليه سموه دب؟ عشان من طريقة مشيته تذكرنا دايما، بتذكرنا بمشية الدب أو الدب. ويصل طول جسمه زي ما قلنا حوالي 1.5 ملي، بينما يصل طول أصغرهم إلى أقل من 1/10 ملي، يعني الصغير فيهم 1/10 ملي. ويمكن أن يصل طول الدببة دي اللي فأست حديثا إلى 5 من 100 ملي. والمكان الأفضل للحصول على دببة الماء تقدر تحصل منها من الطحالب والأشنات، ولكن لها بعض البيئات الأخرى زي الكثبان الرملية والشواطئ والتربة والرواسب البحرية والمياه العذبة، طبعا أكثرهم في المياه العذبة، حيث توجد بنسبة كبيرة تصل إلى 25 ألف حيوان لكل لتر. وفي حالات إكناكوزايد ويس يمكن العثور على دببة الماء على النظارات، ويمكن العثور عليها في كثير من الأحيان بواسطة نقع قطع من الطحالب في الميه. لما تجيب حته طحالب وتحطها في الميه تقدر تشوفها. وده برضه اوريكم صوره ليه بالمجهر الالكتروني للمينيسيوم، احد انواع بطيئات المشي. والدببه دي بتتميز بان ليها شكل برميلي مع 4 ازواج من الارجل القصيره، وبتتراوح غالبا ما بين 3 من 10 و5 من 10 ملي.
في الطول، وعلى الرغم من أنه قد يصل طول أكبر الأنواع منها إلى 1.2 مللي، يتكون جسمه بطيء الخطو ده من الرأس وثلاث أجزاء في الجسد مع زوج من الأرجل لكل جزء، وقطع ذيلية مع زوج من الأرجل أيضا. لا تحتوي السيقان على مفاصل، ولكن من الرغم من ذلك فإن كل قدم تحتوي على من 4 ل 8 مخالب، وتحتوي البشرة على الكيتين والبروتين كما يتم تجديدها بشكل دوري. وتحتوي جميع الأفراد البالغة من دببة الماء والتي هي من نفس النوع على نفس عدد الخلايا، ويصل عدد الخلايا في بعض الأنواع إلى 40,000 خلية لكل فرد بالغ، ولكنه يمكن أن يكون أقل كثيرا في أنواع أخرى. والتجويف الجسدي للدببة تجويف دموي، والمكان الوحيد اللي بيمكن فيه العثور على التجويف حقيقي هو الغدد التناسلية. وطبعا ما قدروش يحصلوا على الأعضاء التنفسية هذا الحيوان، حيث يحدث تبادل الغازات من خلال جميع أنحاء الجسم. يمتلك بعض بطيئات المشي 3 غدد أنبوبية متصلة بالمستقيم، وتكون هذه الأنابيب طبعا إخراجية زي أنابيب مالبيغي في المفصليات. على الرغم من ذلك فإن التفاصيل برضه بتاعته مش واضحة. وبيتسلح الفم الأنبوبي لبطيء الخطو طبعا بسن قلمي دقيق يستخدم لاختراق الخلايا النباتية والطحالب عشان يقدر يحصل على الغذاء بتاعته، أو اللافقريات الصغيرة التي تتغذى عليها بطيئة المشي، مما يدفع للخلية لإخراج سوائلها ومحتوياتها. ثم بعد كده يفتح الفم على بلعوم العضلي ثلاثي ماس، ويتم فقدان السن القلمي الدقيق لما بتتساقط الحيوان، حيث تفرز زوج الغدد على جانبي الفم زوج جديد. ويتصل طبعا البلعوم بمريء قصير ثم بالأمعاء التي تحتل جزء كبير من طول الجسم، وهو الموقع الأساسي للهضم. وبعد كده بتتفتح الأمعاء من خلال مستقيم قصير على فتحة الشرج التي تقع في نهاية الجسم الطرفية، وتتبرز بعض الأنواع فقط عندما تتساقط، حيث تترك البراز وراءها مع القشرة الملتصقة. والدماغ بتاعته بتتطور في نمط متماثل طبعا، ويشمل الدماغ فصوص عديدة تتكون من مجموعة من الخلايا العصبية التي تقترن. يتصل الدماغ طبعا بعقدة عصبية كبيرة تحت المريء، وهذه القطع الألياف العصبية الجانبية التي تغذي أطرافه، كما تمتلك العديد من الأنواع الشعيرات الحسية على الرأس والجسم. وجميع بطيئات المشي تمتلك جهاز شتك بلعومي، بالإضافة إلى مخالب تستخدم للتمييز بين أنواع التكاثر. وفي قشرة متساقطة من أنثى بطيء الخلق تحتوي على مجموعة من البويضيات. وعلى الرغم من أن بعض الأنواع بتتكاثر ذاتيا، إلا أنه عادة ما تتواجد الذكور والإناث معا. وسبحان الله يعني إيه، ممكن يتكاثر لوحده من غير ذكر، ولكن في بعضهم بيتكاثروا مع بعض، وكل منهم غدة تناسلية واحدة فوق الأمعاء، وتمر قناتان من الخصية في الذكور إلى فتحة خارجية أمام فتحة الشرج، بينما في المقابل تمر قناة واحدة بس في الإناث عشان تفتح فوق فتحة الشرج أو في المستقيم مباشرة. وتتكاثر طبعا بطاقات المشي باعتماد على البيض في تكاثرها، وعادة ما يكون الإخصاب خارجي، ويحدث التزاوج في فترة تساقط القشرة. يعني لما بتسقط القشرة يحصل التزاوج، حيث تزرع الأنثى بيضها في القشرة المتساقطة، ومن بعد كده يتم تغطيتها بالحيوانات المنوية للذكر. يعني الذكر مجرد أنه بيغطي بالحيوانات المنوية بتاعته بيحصل بعد كده التكاثر. وفي أنواع قليلة يحدث فيها الإخصاب داخلي، والحالة دي يتم التزاوج قبل سقوط قشرة الأنثى. قبل ما بتسقط القشرة بيحصل إخصاب داخلي، ومعظم الحالات يتم ترك البويضات داخل القشرة المتساقطة حيث تنمو، ولكن بعض الأنواع تعلق البويضات بركيزة مجاورة. ويفقس البيض بعد ما لا يزيد عن 14 يوم، ويخرج الصغار بعدد كامل من الخلايا الناضجة. وطبعا وليس عن طريق انقسام الخلايا. وتساقط قشرة بطاقات المشي، بتتساقط القشرة دي 12 مرة، وزي ما قلنا هو بيعيش لمدة 200 سنة، أكبر يعني معمر جدا. ومعظم بطاقات المشي عشبية بتتغذى على النباتات أو آكلة للبكتيريا، وبعضها الآخر آكلة للحوم، إلى حد أنها تأكل الأنواع الأصغر من بطيئات المشي، ممكن يأكلوا الصغيرة من ولادهم يعني. عثر العلماء برضو على أنواع بطيئة المشي في الينابيع الساخنة وعلى قمم جبال الهيمالايا، وتحت طبقة من الجليد الصلب في رواسب المحيطات. ويتم العثور على العديد من الأنواع في بيئات أكثر اعتدال زي البحيرات والبرك والمروج. ويوجد البعض الآخر في الجدران الحجرية والسقوف. وتمثل بطاقة المشي الحيوان الأكثر شيوع في البيئات الرطبة، ويمكن أن يحافظ على نشاطه حيث يستطيع جسدها الحصول على أقل على بعض الرطوبة. وهنوريكم برضو الصور برضو الحاجات دي. وتعد بطاقات المشي واحدة من مجموعة قليلة من أنواع اللي بتقدر تعلق عملية الأيض الغذائي والدخول في حالة السبات أو البيات، وحيث يقل النشاط إلى أقل درجة ممكنة، وتقوم بذلك في حال تعرضها لظروف قاسية جدا زي الجفاف لمدة تصل ل5 سنوات، أو يعني ممكن تستحمل الجفاف ومفيش مية والحاجات دي لمدة تصل إلى 5 سنوات. وتنخفض معدلات الأيض أثناء حالة الثبات إلى أقل من 1 من 100،
بينما ينخفض معدل المحتوى المائي إلى 1% من المعدل الطبيعي. وتعتمد برضو قدرة بطيئات المشي على البقاء على قيد الحياة أثناء الجفاف. يعني جفاف بيتحملوه، درجة حرارة عالية بيتحملوه، درجة حرارة منخفضة بيتحملوه، إشعاع بيتحملوه. يعني سبحان الله بيتكاثر سواء في ذكر أو ما فيش ذكر. يعني سبحان الله هذا المخلوق العجيب، يعني سبحان الله. وممكن في حالة زي ما قلنا في جفاف يدخل في سبات بقى. تستطيع بطيئة المشي البقاء على قيد الحياة في الظروف القاسية اللي من شأنها تقتل أي حيوان. يعني ممكن لو جت أي ظرف قاسي يقتل أي حيوان، لكن هذا الحيوان سبحان الله معمر وبيقعد يعيش لمدة 200 سنة. فسبحان الخالق، سبحان الله، فعلا حيوان يعني عجيب كان لازم نتكلم عنه. كان يمكن لبعض الأنواع أن تتحمل 6000 ضعف الضغط الجوي، وده ما يعادل تقريبا 6 أضعاف الضغط في أعمق خنادق المحيطات. حتى الضغوط العالية للضغط الجوي والضغوط اللي في الأعماق بيتحملوا أضعاف. وطبعا والغذاء بتاعها يعني برضو ازاي بتحصل عليه سواء من نباتات او الحيوان او ممكن تاكل الصغار بتاعها. ف برضو هذا الحيوان طبعا، وغير ان هو لما عاش في الفضاء وقدر يتحمل نقص الاكسجين لما جربوه فوق. وتظل مقاومه للاشعه برضو فوق البنفسجيه قصيره الموجه ايضا عندما تكون رطبه، وده مقارنه بالحيوانات الاخرى. وقدرتها برضو على اصلاح الاضرار التي لحقت بالحمض النووي نتيجه هذا التعرض بكفاءه عاليه. ويتم جمع الاشعاع على بيض دببة الماء مباشر بواسطه ركيزه طبيعيه الطحالب. وطبعا زي ما قلنا بتشوفه تحت الميكروسكوب، يعني برغم ان هو صغر حجمه، ان هو اقصر حاجه فيه 1.5 مللي، ورغم ذلك هو اقوى حيوان في العالم وسموه الدب لانه مشيته شبه الدب. وطبعا اول حيوان معروف يستطيع البقاء على قيد الحياه في الفضاء الخارجي. وفي زي ما قلنا تم اخذ بطاقات المشي الجافه الى مدار منخفض حول الارض في مهمه اللي احنا قلنا فوتون M3. وبرضه وقدر يقعد من غير لا اكسجين ومن غير وتعرض للاشعاع. طبعا. وبرضه في عندنا في مايو 2011 ارسل العلماء الايطاليين بطيئات المشي على متن محطه الفضاء الدوليه في الرحله الاخيره لمكوك الفضاء انديفور. وكان استنتاج العلماء هو ان انعدام الجاذبيه والاشعاع الكونيه ما تاثرتش عليه على بقاء دببة الماء على قيد الحياه اثناء الطيران، مؤكده انها تمثل حيوان مفيد لابحاث الفضاء. حتى الناس اللي بيبحثوا في الفضاء بياخدوا هذا الحيوان معاهم بيبحثوا عليه. وفي نوفمبر 2011 كان من بين الكائنات الحيه اللي تم ارسالها بواسطه جمعيه الكواكب الخاصه بالولايات المتحده الى تجربه المعيشه بين الكواكب الروسيه فوبوس، ولكن النتائج غير معلومه بسبب فشل اطلاق الرحله. فهنوريكم برضو صور ليه وصور تعود الى عام 1861 توضح تركيب إيكينزيكس اللي قد اجرى العلماء طبعا دراسات المورفولوجيه والجزيئيه عشان يعرفوا الدببة الماء ديت بالسلالات الاخرى من طائفه الانسلخيات. وتم عرض 2 من الاقتراحات المعقوله، وهما ان بطاقات المشي ترتبط بالمفصليات وحاملات المخالب، وترتبط ارتباط بالديدان الخيطيه. وطبعا تكمن الادله على ما سلف في نتائج شائعه للدراسات المورفولوجيه اللي بيتم العثور على ادله على اقتراح في وطبعا تم رفض النظريه الاخيره اللي هي تحليلات تسلسل الحمض النووي الريبوزي. طبعا قدروا يعني يستخدموا، قلنا لكم كده ان هم قدروا يستخدموه كمان في الدراسه للفضاء، وقدروا ياخدوه معاهم الفضاء ويعملوا عليه جميع الابحاث بتاعتهم لما فيه من عجائب سبحان الخالق. وتتسبب الاحجام الدقيقه والجلد الغشائي لبطاقات المشي في صعوبه اكتشافها اذا كانت متحجره، وكذلك عدم اعتياديه تحجرها. وتوجد العينات الحجريه في منتصف العمر. وزي ما قلنا برضو ان هو بمعمر. وتم العثور على عينات نادره من الكهرمان الطباشيري في موقعين في امريكا الشماليه. وتعد الميليونيسيوم سيلونسكي هي اقدم العينات، وتبين بعد دراستها ان مخالبها او اجزاء الفم لا يمكن تمييزها من نظرتها الحيه، فهي متشابهه. بينما توجد عينات الكهرمان الطباشيري الاخرى في غرب كندا قبل عينات الميليونيسيوم سيلونسكي بحوالي من 15 ل 20 مليون عام. واعطيت احدى العينات الكنديه جنسها وعائلتها الخاصه وهو بيورن ليجي، على الرغم من ذلك فإنها تشبه إلى حد كبير كثير من العينات الحية. وطبعا الجينوم والتسلسل الجيني طبعا تختلف الجينوم بطيئة المشي في الحجم، حيث بتتراوح ما بين 75 ل 800 قاعدة كبيرة للحمض النووي. وتم دراسة التسلسل الجيني بتاعتها. ومن هذا المشروع الجيني تم فتح ادعاء البعض أن هذه الأنواع تحتوي على 17% جينوم أفقي متحول من البكتيريا والفطريات والفيروسات. وتمتلك برضو جينوم مضغوط ومدمج وفترة توليد حوالي أسبوعين، وده هو مناسب جدا ليتم ترتيبه والاحتفاظ به مجمدا. وطبعا تم الإبلاغ عن دراسة التسلسل الجيني لنوع آخر من بطن المشي، ولكن نتائج هذا البحث غير معروفة حتى الآن. وهذا الحيوان نكون بكده أنهينا معاكم. وسبحان الخالق
إن هذا الحيوان صغير جدا يصل إلى 1.5 مللي، وهذا الحيوان هو أقوى حيوان في العالم وبيشبه الدب، عشان كده سموه دب الماء. ويقدر يعيش في درجات حرارة منخفضة ودرجات حرارة عالية، ويتعرض للإشعاع، ويقدر يعيش من غير مياه وهواء لمدة سنوات كتيرة، وبيقدر معمر لمدة 200 سنة. فما نقدرش غير نقول سبحان الله، سبحان الخالق، سبحان الرحمن. وطبعا نتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، ونتمنى منكم ان انتم تدعمونا وعشان نستمر معكم في فيديوهات افضل وافضل. والى اللقاء في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.